السلام عليكم طلاب وطالبات قسم صيانة الأجهزة الطبية. اليوم ناخذ محاضرتنا الجزء الثاني للفصل الثاني جهاز الأمواج فوق الصوتية. خلصنا بالجزء الأول مبادئ العمل والقوانين، وأخذنا آخر شيء أخذنا أجزاء أجهزة الأمواج فوق الصوتية. هسه ناخذ إن شاء الله بقية الفصل. أول شيء عندنا جهاز، بقى عندنا جهازين. أول شيء جهاز الصدى الصوتي. جهاز الصدى الصوتي اسمه العلمي إيكو ساوندر. إيكو ساوندر. جهاز الإيكو ساوندر جهاز إجا على شكل بالأسئلة الوزارية السنوات السابقة على شكل شرح زائد الرسم، وإجا الاسم العلمي وما وظيفة جهاز الصدى الصوتي. جهاز الصدى الصوتي وظيفته لسماع نبضات الجنين أو سماع جريان الدم داخل الشرج. زين، نجي هنا هذا الإيكو ساوندر. احنا نعرف الكتاب على صفحة. أول ما نحفظ المخطط الكتبي إليه، لأنه إذا اجت 10 درجات فرع اشرح مع الرسم راح تجي 4 درجات رسم و6 درجات شرح. احنا شو نسوي؟ على الشرح على الرسم راح نحفظ الأجزاء الشرح. نجي أول شيء ايش عندنا؟ احنا عندنا هنا مذبذب. على الشرح على الرسم راح نحفظ الشرح. أول شيء عندنا مذبذب. خل أظهر الجزء مالتي الرسم حتى الجهاز الجوال يشوف المقارنة بينه وبين الجهاز الثاني. أول شيء عندي مذبذب أوسيليتر. الأوسيليتر هنا ايش قد يعطي ترددات؟ 2.25 ميجا هرتز. انتبه عليها، 2.25 ميجا هرتز. هذا المذبذب راح يرسل موجات. لما يرسلها الموجات يرسلها على شكل اف اي، تردد المرسله. هسه هذا الاف اي شو نسوي وراه؟ احنا راح تصطدم وتروح على الجدار سطح الجسم، راح يروح على الوعاء او الجنين. المرتدمه هاي المنعكسه المرتده راح تصطدم الموجات الفوق الصوتيه. المرتده راح تروح على مكبر عمليات. مكبر عمليات نسميه هنا مكبر تردد عالي. شنو وظيفته؟ تكبير الموجات المنعكسه. وتكبير مكبر التردد عالي راح يصير عندنا فلتر مرشح. مرشح شنو وظيفته؟ لازاله الترددات الغير مرغوب فيها، وفقط يعطي الترددات المسموعه. المرشح هنا قبلها. المرشح هنا راح ناخذها، راح نخليه على صفحه. ليش نأخره؟ ليش؟ لأنه اكو شغله. احنا الاف اي المرسل والمستقبل راح يحسب حسب قانون دوبلر اللي اخذناه المنعكسه المرسله والمنعكسه. لازم يصير عندنا هنا جزء مهم قبل المرشح. شو نسميه احنا هنا جزء مهم؟ نسميه الكاشف. الكاشف شنو وظيفته هنا؟ الكاشف يحسب قانون معدي دلتا اف. هنا دلتا اف يساوي لنا اف ناقصا اف، المنعكس ناقصا المرسل. حتى يطلع لي ايش قد بقى التردد. يعني انا دزيت 100 موجه، انصدمت بالجنين رجع لي بس 60. اذا المنعكس ايش قد اني رايده؟ راح يصير 100 ناقص 60 تبقى لي فقط ال 40. راح يبدي يرسم ال 40 المتبقيه. زين، هسه الكاشف ما يشتغل الا يقارن بين موجتين حتى يطرح واحد من الثاني. الموجه الاولى من اجتي؟ من المكبر الترددي. الموجه الثانيه من تجي؟ لازم تجي من نفس المذبذب. ليش؟ لانه هذا المذبذب راح يعطي الموجه نفسها اللي موجه رسلها للجسم. فاذا الكاشف ايش راح يسوي؟ راح يقارن بين الموجتين، الموجه المكبره من هنا والموجه الجايه من المذبذب. راح يقارن بيناتهم ويطلع لك فقط الموجه اللي هي مال الجنين. وراها ايش راح يصير؟ نرجع على مرحله الفلتر. مرشح فلتر. المرشح راح يسوي؟ راح يوخر الترددات
الغير مرغوب فيها. ورا المرشح، من ورا المرشح الترددات الغير مرغوب فيها؟ كملت هسه الترددات اللي هي السمعية. السمعية حتى اسمعها راح تجي موجات كلش صغيرة، اذا راح اسوي لي مكبر راديوي او سمعي. ورا المكبر الراديوي او السمعي ايش راح اخذ؟ يا اما على شكل سماعة اذن او مجهر او سماعة خارجية. زين، اجي هاي الرسم رسمته، اجي على طريقة الرسم اجي اشرح. اذا اراد اشرح يتم ارسال مذبذب، ترددات من المذبذب اوسيليتر، كل الشرح مدمج مع الكلمات الانجليزية مالته، مدمج مع الاوسيليتر يقوم بارسال موجات تردداتها 2.25 ميجا هرتز بقيمه دلتا اف الاف اي الى الجسم، سطح الجسم او وعاء الطفل او وعاء النسيج. تصطدم مع تذهب الترددات المنعكسه والمرسله الى المكبر التردد. يقوم بمكبر التردد العالي بتكبير كميه الموجات المنعكسة، ثم تذهب إلى الكاشف الذي يعمل على عمل ماذا؟ الذي يعمل مع المقارنة مع الموجة المرسلة من المذبذب. هنا احنا نقدر كل خطوة نسويها على شكل رقم. رقم 1 المذبذب، رقم 2 المكبر، شنو وظيفة المكبر؟ تكبير الترددات، رقم 3 الكاشف، ونقدر نسويه سرد يعني بدون نقاط، جرة واحدة. نوصل هنا الكاشف شو يسوي؟ يقوم بكشف الترددات المرغوب فيها ومع الموجات المنعكسة المكبرة مع الموجات القادمة من المذبذب. المرشح شنو وظيفته؟ رقم 4 شنو وظيفته؟ تخليص الموجات من الترددات الغير مرغوب فيها، ثم تذهب إلى مكبر راديوي أو سمعي يقوم بتكبير الموجات الصغيرة، ثم إلى سماعة إذن ايرفون او سبيكر. لهنا عرفنا جهاز الصدى الصوتي، الايكو ساوندر. هسه راح ايش اسوي؟ راح اقدم خطوه وارجع خطوه بعدين. اللي اقدم خطوه شنو؟ راح اخذ جهاز مراقبه الولاده. مراقبه الولاده شو اسمه؟ دليفري مونيتور. دليفري مونيتور. الدليفري مونيتور هم نفس الحالة. شنو وظيفته؟ مراقبة الولادة. شنو فرقه؟ تقريبا يشابه كلش عمل جهاز الصدى الصوتي. الفرق بيناته هذا مجس واحد، ذاك مجسين. هذا يقيس نبضات القلب، ذاك شنو يقيس؟ تقلصات رحم الأم زائدا نبض الجنين. فكل شيء بهذا، هذا مو مجس واحد، هذا مجسين. كل شيء بهذا راح نسويه هنا في اثنين. اوكي؟ اول شيء انتبه على راح شو نسوي؟ هنا مذبذب، هذا مذبذب. ايش قد يرسل ترددات؟ 2.3 ميجا هرتز. وين يروح هذا المذبذب؟ يعطي تردد من نفس هاي الخطوه رقم 1. يعطي هذا هنا عندي المجس راح يعطي للمجس الاول مجس 1 ويعطي المن مجس 2. اوكي؟ هذا المجس وين؟ شوف انتبه علي، هذا راح اصطدم ورجع وين يروح؟ على مكبر تردد عالي. اجي هذا هنا اصطدم ورجع، وين يروح؟ على مكبر تردد عالي. نفس الحالة اصطدم ورجع، وين يروح؟ على مكبر تردد عالي. لهنا ما عندي اشكال، مكبر عالي. وراها شو يجي؟ وراها يجي الكاشف. ورا المكبر تردد عالي ايش راح يجي؟ كاشف. ورا المكبر تردد عالي ايش راح يجي؟ كاشف. الكاشف ايش قلنا؟ ما يشتغل بس من موجة واحدة، لازم يحتاج تغذية عكسية. من تاخذ التغذية عكسية؟ من المذبذب. اذا المذبذب راح يعطي راح يعطي للكاشف رقم 1 وللكاشف رقم 2. اكو هنا عندي اشكال؟ لهنا ما عندي اي اشكال. ايش عندي ورا الكاشف هنا؟ انتبه عليه. راح يصير عندي مرشح. هذا مرشح.
ونفس الحالة شو عندي هنا؟ مرشح. المرشح شنو وظيفته هنا؟ فلتر، تصفية الموجات المرغوب غير مرغوب فيها. ورا المرشح هنا راح ينضاف عندي قسم جزء ثاني اللي هو شنو؟ مازج. مازج شو اسمه بالانجليزي؟ ميكسر. هنا نفس الحالة شو عندي؟ مازج. المازج ميكسر. المازج ايش بيه؟ شنو وظيفة المازج؟ المازج هنا وظيفته زيادة سعة الموجة السمعية. زين، المازج راح يشتغل قبل من حالة؟ لا، همين هو من اسمه مازج، يعني يحتاج لموجتين يمزجهن. الموجة الأولى من اجتي؟ من المرشح. الموجة الثانية من موجة قبل لا توصل من الكاشف يجي المازج. هسه يجي طالب يقول لي استاذ شو انت رسمت هيجي خط عدل وعندنا بالكتاب يختلف، انتبه على التوصيلات. انا اقدر ارسم لك اياها هيجي طريقه، واقدر اسوي لك اياها مثل الكتاب ارسمه فوق، وهذا يروح من هنا وهذا يجي من هنا، ماكو اشكال، نفس الفرق. بس انا ليش سويته خط واحد؟ حتى امشي مثل ما موجود وين؟ عندي هنا. اذا هذا شنو؟ ارجع مازج. المازج ايش بيه؟ ياخذ خطوه من الكاشف وياخذ خطوه من المرشح. المازج هنا ايش بيه؟ ياخذ خطوه من الكاشف وياخذ خطوه من المرشح. المازج احنا عرفنا شنو موضوعه. هسه نجي ورا المازج، عندي هنا مجموعه مكامل، ونفس الحاله عندي هنا مجموعه مكامل. لو انتبهتوا هنا شنو وظيفة المجموعة المكامل هنا؟ مجموعة المكامل هنا تعطي قدح تركر. قدحة شنو وظيفتها هاي القدحة؟ يقدح الموجة السمعية ويحددها، اوكي؟ زين، هاي القدحة منين تجي هاي القدحة؟ القدحة تجي من مقياس يقيس. عندي مقياس فوق وعندي مقياس جوا. هذا مقياس فوق ومقياس جوا. الفوق انتبه هنا مقياس التقلصات، اوكي؟ الفوق شنو هو؟ مقياس التقلصات. والجوا شنو؟ مقياس معدل نبضات الجنين، اوكي؟ لهنا هذا المقياس شنو وظيفته؟ مجرد يعطي قدحه للمكامل حتى يمزج وراح يشتغل. هاي القدحة شو تسوي؟ حتى تحصل على إشارة مستمرة لتحريك هاي القدحة، تبدي قدحات حتى تستمر عندي الإشارة بالرسم مال تقلصات وإشارة شنو؟ معدل نبضات الجنين. لهنا وصلت الإشارة عندي مال تقلصات ومقياس الجنين. ايش راح اسوي لها؟ راح اسوي لها هنا مكبر. هاي المكبر شنو وظيفته؟ هنا مكبر وهنا مكبر. هنا مكبر شنو وظيفته؟ هنا الإشارة الصغيرة ايش راح يعطي؟ راح يكبرها حتى تروح للقلم الأول والقلم الثاني. هذا قلم التقلصات، وهذا هنا قلم شنو؟ قلم نبضات معدل نبضات الجنين. هو شنو القلم؟ القلم حراري، يعني مجموعة عبارة عن شلون الأوبرة بالجلفانوميتر، الأوبرة لازم تسخن، فمن يفوت هنا عندي موتور، الموتور هنا عندي مجموعة ورقة راح يبدي هنا الموتور يحرك الورق، والقلم راح يرسم النبضة الأولى يرسمها لي جوا والنبضة الثانية يرسمها لي فوق، اوكي؟ فهذا مكبر قدرة، مكبر قدرة، وهذا مكبر قدرة. شنو وظيفته؟ يكبر كمية الفولتيات حتى توصل للقلم المعدل نبضات الجنين وقلم التقلصات. لهنا أنا تقريبا ما عندي اشكال، تقريبا رسمي كمل. ايش عندي هنا؟ نجي نقارن هنا. اكو عندي هنا اوبشن مطينه بالجهاز اللي هو تقدر الطبيب يسمع عن طريق سماعة الأذن وشنو؟ سماعة السبيكر. لو تنتبه سماعة السبيكر وسماعة الأذن من قبلها شنو مرحلة مكبر. المكبر من تاخذ إشارته؟ من المرشح. وين المرشح؟
من المرشح يجي هنا، من المرشح هذا المرشح يجي هنا، سواء رسمناه من جوا او رسمناه من فوق. خل اجي ارسمه من فوق مثل الكتاب. هذا شو راح اسوي له؟ راح هذا اسويه من جوا، هذا يروح لمن؟ للمازج. هنا من المرشح ايش راح تروح لي؟ مكبر راديوي او سمعي، وورا المكبر الراديوي او سمعي يروح على سماعة اذن او سماعة سبيكر اللي هي يسمونها المجهر. اجي رسمت الرسم، ضبطت نص درجة، 4 درجات من 10 او 5 درجات من 10. اجي هسه اشرحها مجسين. الاول المن تقلصات رحم الام، الثاني المجس 2 المن مقياس معدل نبضات الجنين. المذبذب مالتي يرسل موجات بقيمة مذبذب واحد يرسل بقيمة 2.3 ميجا هرتز، تروح ترسل للمجس. المجس راح تنعكس 2 مكبر تردد عالي، واحد المن تقلصات الرحم والثاني المن معدل نبضات الجنين. ورا مكبر 2 كاشف، انتبه على كل شيء في 2 كاشف. شنو وظيفة الكاشف؟ شنو وظيفة الكاشف؟ كشف الموجات المستخدمة، يعني المرسلة والمنعكسة راح يطرحها ويطلع لي الموجة اللي اريدها. ووراها ايش قد عندي؟ 2 مرشح. شنو وظيفة المرشح؟ مرشح عدد 2. شنو وظيفة المرشح؟ المرشح وظيفته ازالة الترددات الغير مرغوب فيها. ثم وراها وين نروح؟ على المازج مكسر عدد 2. شنو وظيفة المكسر؟ هو وظيفة المكسر هو زيادة سعة الموجة السمعية. يمزج الإشارتين قادمتين. من إشارتين قادمتين؟ الإشارة الأولى من المرشح والإشارة الثانية من الكاشف. الإشارة الأولى من المرشح، الإشارة الثانية من المازج من الكاشف. أجي ورا المازج مجموعة مكامل. مجموعة مكامل احنا ايش قلنا شنو وظيفتها؟ تعطي قدحة. من هاي القدحة تجي مقياس التقلصات او مقياس معدل نبضات الجنين. ايش راح يسوي لي؟ راح يعطيني اياها قدحة على شكل موجات، فتبقى تستمر على شكل موجات ثابتة. ما تجي موجة واحدة خط واحد مرة واحدة وارسمها، لا، يشكل على شكل نبضات، يقطعها على شكل قدحات فترسم موجة كاملة. 2 مكبر قدرة. 2 مكبر قدرة شنو وظيفته؟ تكبير التيار القادم اللي يصل الى القلم. 2 قلم عدد 2. شنو وظيفة القلم؟ الاول تقلصات رحم الام والثاني قلم معدل نبضات الجنين. لهنا بعد عندي شيء، بعد عندي محرك الورق. محرك الورق هو الموتور. شنو وظيفته؟ هنا ويا من؟ ويا الورق. هنا عندنا سؤال دائما يجي فصل ثالث، بس هو نفس اللي هنا الفصل الثاني. ليش تجب ان تكون سرعة المحرك ثابتة؟ لانه حتى يرسم النبضات بشكل واحد ما يقطعها. زين، لهنا خلصنا جهاز مراقبة الولادة وجهاز الصوتي. عندي شغلة بشكل عام. عندنا هنا السؤال جاي بشكل عام. جهاز الأمواج فوق الصوتية على من يعتمد؟ يعتمد على 3 شغلات. أول شيء مجهز القدرة، 2 مكبر الترددات العالية، 3 مكبر الترددات الواطئة. لو تجي توارع شنو مكبر ترددات عالية ومكبر ترددات واطئة؟ مجهز قدرة هذا اللي هو مذبذب القدرة راح ناخذه ان شاء الله على شكل بالتفصيل. اوكي، وناخذ دائرته. وراه مكبر ترددات عالية هذه، ومكبر الترددات الواطئة. العالية من جاية؟ المصطدمة المنعكسة والقادمة من الوعاء الشريان او الطفل الجنين. اما المكبر الترددات الواطئة اللي هو المكبر السمعي، دائرة المكبر السمعي. اجي هسه اخذ ذني 3 شغلات، ارسم رسم الدائرة مالته واجي افهمها شغلة واحدة. اجي اول شيء مجهز القدرة. احنا الكهرباء مالتنا اول شيء الجهاز على من يشتغل؟ الجهاز بتصميمه يشتغل على الفولتية الدي سي،
يعني البطاريات. اجي البطاريات، انا الجهاز قبل لا استخدمه على البطاريات لازم اجهزه بشنو؟ لازم اجهزه بدائره اي سي اللي هي الكهرباء الوطنيه. دائره اي سي قد تعطيني كهرباء 220 فولت. زين 220 فولت راح اصفيها اوصلها الى فولتيه البطاريه الجهاز. فولتيه بطاريه الجهاز ايش قد؟ يا اما 3.7 او 6.5 او 12 حسب تفصيل الجهاز. اجي مجهز قدره، راح ارسم الصوره مالته بشكل عام. اول شيء حسب الشرح راح ارسم، وحسب الرسم راح اشرح. تضبط الرسم تضبط الشرح مالته. اوكي. اول شيء تجي كهرباء 220 فولت اللي هي شنو؟ اي سي اللي هي الكهرباء الوطنيه. اجي ال 220 فولت اي سي، ايش راح اسوي لها هنا؟ راح اخليها على محوله. ما مذكوره هاي بالرسم، بس شوف اللي وراها المحوله هم ما مذكور بالرسم، بس شنو وظيفه المحوله؟ يحول ال 220 الى فرضا 6.5 فولت او 12 فولت فولتيه البطاريه. اوكي؟ زين، مع العلم اذا فولتيه البطاريه 12 فولت لازم المحوله تعطي 13 فولت حتى فولتيتها اكبر منها، تنساب الفولتيه من المحوله من البطاريه فتقوم تشحن البطاريه. زين 12 فولت هنا قلت من 220 الى 12 فولت اي سي. انا بعد ما شاحن الجهاز وما بيشتغل الجهاز، اجي اول شغله ورا دائره التحويل. هذا بالشرح موجوده بالرسم ما موجوده. ورا دائره التحويل شنو وظيفتها؟ تحول الفولتيه العاليه الى فولتيه قليله. وراها ايش عندي؟ وراها عندي دايودين. شنو هاي الدايودين؟ دائره تحويل، دائره توحيد. تحول شنو؟ تحول لي الاي سي الى شنو؟ الى دي سي. الى دي سي. لهنا الدي سي بعد ما عندي اشكال، الاوتبوت يندمجن يروحن بخط واحد. هنا ورا دائره الدي سي احنا اخذناها بالصف الثاني واخذناها بالصف الاول. دائره التوحيد، التوحيد الموجه كامله، دائره نوعيتها سنتر تاب او نوعيه البريدج، لازم عندي وراها متسعه. لازم ايش عندي؟ وراها متسعه. ليش؟ شنو وظيفتها هاي المتسعه؟ وظيفتها توحيد التيار وتصفيته لجعله دايركت كارنت اللي هو دائره مستمر. ورا هنا ايش عندي؟ انتبه هنا تبدا عندنا مرحله الشحن. اول شيء عندي هنا مقاومه. اوكي؟ هاي المقاومه الاولى. زين وراها ايش عندي؟ عندي مقاومه، هاي المقاومه لا تنزل. وراها ايش عندي؟ مقاومه ثانيه. زين هاي المقاومه الثانيه وين تروح؟ ننتبه. وراها هنا ايش عندي؟ عندي هنا مجموعه ترانزستورات. الاول رقم 1 ورقم 2 ورقم 3. الرقم الاول انتبه البيز مالته اللي جوا الكولكتر والاميتر. هذا الكولكتر وهذا الاميتر. اوكي؟ البيز مالته وين؟ اللي جوا. وراها ايش عندي؟ انتبه هنا البيز مالته وين ينزل؟ ينزل لي جوا. اوكي. من المقاومه هنا، من المقاومه هذه المقاومه R2 ايش راح يسوي لي؟ راح يقلب لي وياها ترانزستور بالعكس. هنا الاميتر وهذا البيز. هذا الاميتر وهذاك الكولكتر وهذا البيز. هنا البيز ايش راح يروح؟ راح يروح له على مقاومتين، المقاومه الاولى هنا والمقاومه الثانيه هنا، وهاي تدمج. اوكي؟ لهنا عندي كملت؟ لا، بعد لحد الان ما واصل مرحله نص تصفيه الفولتيه. ايش راح يجي هنا ويا البيز مالت الاول؟ عندي ترانزستور. ايش راح يصير عندي؟ هنا الكولكتر وهذا الاميتر وهذا البيز يروح. اوكي؟ هذا ترانزستور واحد Q1 وهذا Q3 وهذا Q2. الترانزستور اقدر اكتب عليه Q واقدر عليه 2. هنا لو تنتبه هنا على الترانزستور هذا عندي الاول والترانزستور الثالث راح تدمج ثلاثتهن. ذن ثلاثتهن وين يروحن؟ يروحن عبر المقاومه الاولى ثابته والمقاومه الثانيه شبيها متغيره.
المقاومة الأولى ثابتة والمقاومة الثانية متغيرة. هذه المقاومة المتغيرة حننتبه وين تجي؟ ويا البيز مال الترانزستور الثاني. لهنا ايش عندي؟ اكو مرحلة تصفية متسعة بين ترانزستور 3 وبين ترانزستور 2. وراها عندي هنا مقاومة ثالثة. اوكي زين، هذه ار، هذه ار، وهذه ار. لهنا هاي 3 مقاومات لازم افتهمهن. هنا نستحالة هاي ار وهاي هنا ار، مقاومات نحفظهن. وراها عندي ايش يجي هنا؟ راح تجي عندي دائرة. الدائرة الأولى هنا من ايش متكونة؟ من دايودات عدد 2. واحد الدايود الأول دايود اعتيادي، الدايود الثاني زنر دايود. اجي هنا المقاومة الأولى راح تجي الدايود الأول انحياز عكسي. شنو وظيفته هنا هاي الانحياز العكسي؟ هذا الدايود الانحياز العكسي دي 4 وظيفته عدم ارجاع الفولتية من البطارية فهنا عندي الدايود. وراها ايش عندي هنا؟ زنر دايود. زنر دايود. الزنر دايود راح ينزل هنا عندي الاوت. زين، لهنا أنا عندي ايش راح اسوي؟ راح انتبه على شغله واحده. عندي هنا شنو؟ دايود اللي هو دي 5. للعلم هنا ما سجلت. اول شيء ايش عندي؟ الترانزستور رقم 1 الاميتر يتاشر دائما باتجاه السهم خارج او سهم داخل. الاميتر سهم خارج. زين، هاي شغله رقم 1. شغله رقم 2، هذاك دايود رقم قلنا 5، هذا دايود 4 وهذا دايود 3. الدي 1 وهنا هذا دي 2. زين، هنا عندي هذا R1 وهذه R2. بعد ايش عندي مقاومات؟ بعد عندي R3 وهذه هنا في R يعني variable resistance يعني مقاومة متغيرة، وعندي R4 وعندي R5. لهنا بعد ايش عندي؟ بعد يروح من هنا هذا يروح من هنا اوت. هنا ورا الدايود الخامس عندي مجموعة شحن البطارية اللي هي مجموعة الخلايا البطارية. هنا هذه عندي كلش مهمة. البطارية شنو وظيفتها؟ البطارية وظيفتها لهنا أنا الصراحة لهنا عندي هي هاي دائرة شحن البطارية، أما وراها نسميها دائرة استخدام البطارية. أول شيء عندي هنا مقاومة رقم 1، رقم 2 هنا عندي مقاومة متغيرة. زين، هاي اثنيناتن يجن. زين، وراها ايش عندي؟ عندي العفو، هنا عندي مفتاح استخدام البطارية. وراها عندي رقم 1. وراها ايش عندي هنا؟ جيج يبين نسبة شحن البطارية. فهذه مجموعة هي استخدام. أما مرحلة الشحن، مرحلة تجهيز القدرة، هي فقط هاي مرحلة تجهيز القدرة اللي تجهز اي سي تشحن البطارية بحيث يعمل الجهاز على اي سي. اكو هنا عندي نقطتين ما ننساهن. اكو هنا قبل الام قبل الريجوليتر اكو ايش عندي مقاومة. المقاومة المتغيرة، العفو هنا مو ريجوليتر، هنا هذا اسمه هنا ريجوليتر. هنا هذا عندي حرفين بي ام هم رامزين بالكتاب. هذا الحرف ام و اي. وعندي اخر شيء عندي هنا متسعة اللي هي نربطها. اخر شيء عندي وين يرتبطن؟ عندي ذني جزئين يرتبطون هذا وهذا جزء وهي الاخير ما عندي اشكال. زين، المرحلة شحن تجهيز القدرة هي الحد المفتاح. هذه مرحلة تجهيز القدرة. هذه هنا نربطها ويا الدائرة. انتبهنا؟ اجي مرحلة تجهيز القدرة. اول شيء اقول يتم تغذية الجهاز من المفتاح من مجهز قدرة رئيسي كهرباء التغذية سنجل فيز 220 فولت اي سي، ثم تذهب الى مروحة محولة تقوم بتحويل الفولتية حسب فولتية الجهاز، ثم الى دايودين لتحويلها من اي سي الى دي سي، ثم الى متسعة سي 1 وظيفتها شنو؟ تقليل الفولتية من العفو تقليل الفولتية من جعلها الى دايركت كارنت، ثم من خلال
المقاومة ترانزستور هاي راح يعمل ترانزستور رقم 1 وترانزستور رقم 2. الترانزستور رقم 1 وترانزستور رقم 2 شنو وظيفتهن؟ تنظيم الفولتاي. هنا شنو وظيفتها؟ دي 4 عدم ارجاع الفولتية عكسية. زين هنا الزنر دايود شنو وظيفتها؟ تثبيت فولتية البطارية. لهنا نحفظه الرسم بما هو موجود وبما هاي. زين عندي شغلتين، مكبر الترددات العالية ومكبر الترددات الواطية، اللي هو رقم 2 ورقم 3. مكبر الترددات العالية مثل ما بالساعة شرعناها بالمخطط جهاز الصدى الصوتي. مكبر الترددات العالية شنو وظيفته؟ وظيفته تكبير الترددات الواطية. أما المكبر السمعي يكبر الترددات السمعية اللي هو تجهيزها إلى السماعة الطبيب أو المجهر. لهنا خلصنا الفصل الثاني. أتمنى نكون فهمتوا وتحاولوا تحفظون المخططات وعلى ضوءها تشرحون المادة. أوكي شباب، بالتوفيق إن شاء الله. مع السلامة.